واضح؟ بس قلنا شنو؟ اول عمود تكون شنو؟ ما تتغير اشارته، بما انه هذا موجب، اذا كلهن ذني لازم يبقى موجبات على مود النظام يكون مستقر. هذا موجب، ما عندنا اشكال به. هذا شبيه؟ يجب ان يكون موجب، فنقول يابا 3 K اكبر من صفر، هذا ال range مالته يجب هذا المقدار يكون اكبر من صفر على مود النظام يكون مستقر. نجي لهاي المعادله، نقول هاي المعادلة كلها شبيها؟ يجب ان تكون اكبر من صفر، يجب ان تكون اكبر من صفر. طبعا 3 K راح تروح الطرفين الوسطين، يبقى عندك بس الوسط 3 K زائد في K زائد 2 ناقص 4 اكبر من صفر. واضح؟ هاي 4، هي خوب 4 موجبه، وبذلك انه هذا موجب، هذا يكون اكبر من صفر على مود يبقى موجب، هذا هم يكون اكبر من صفر على مود يبقى موجب، هذا هم شبيه؟ هو 4. اذا عندنا شرطين، هذا الشرط وهذا الشرط، يحددن ال K بحيث يبقى النظام مستقر. احنا لو نحل هذا الشرط يبقى عندنا انه 3 K اكبر من صفر. لو نجي نحل هذا الشرط، ننقل الأربعة هاي الجهة، واضح؟ و3 K راح تدخل على المعادلة، 3 K تدخل على المعادلة، تصير 3 K square زائد 3 في 2 6 K، تقدر تخليها ناقص 4 وتقدر تنقلها وتحلها. تحل هاي تلقى جذور هالمعادلة، فتلقى جذر راح يطلع عندك سالب، راح يطلع عندك جذر سالب. طبعا السالب ما يفيدك، راح تعيفه وتاخذ الجذر الموجب. جذر الموجب تقريبا هذا يطلع تقريبا نصف، يعني تجمع هذا يبقى عندك تقريبا نصف. ولذلك انت هنا 3 K اكبر من صفر، يعني شنو؟ يعني K اكبر من صفر. وهنا هذا ايش طلع لك؟ طلع لك K اكبر من نصف، وبذلك هذا راح ينتفي لانه انت تريد ال K اكبر من نصف. واضح؟ ولذلك تقول يابا انه ال range مالت ال K على مود يخلي لي هذا ال polynomial مستقرة، ما عندها root بال right half، يجب ان يكون ال K اكبر من هذا الرقم اللي هو 0.5 تقريبا. موضوع سهل ولطيف و interesting. يعني عندنا، خلينا نقول، useful، simple and useful criteria for stability. طبعا هنا ال first order polynomial، لو عندنا characteristic equation، بس شنو؟ هي first order. هنا طبعا هذا الاس ال S رقم واحد، يعني شنو؟ first order. اذا كان تربيع second order، ثلاثة third order، أربعة fourth order، إلى أن higher order. بس شو يقول ال criteria؟ يقول إذا ذني هذا البارامترات، واضح؟ هذا ال A وال A naught have the same sign، يعني ذني إذا كانت اثنيناتهم موجبات وكانت سالبات، إذا all roots in the left half plane، left half plane، ذني إشارات شبيهن؟ نفس الإشارة. وهذا سهمين طبعا، سهم رايح وسهم جاي. شنو معناه؟ معناها إذا قال لك نظام يابا كل الجذور مالته بال left half plane، ترى تستنتج انه هذني نفس الإشارة. إذا كانت ذني نفس الإشارة، أنت تقدر تستنتج شنو؟ all the roots in the left half plane. زين، نظام second order polynomial هم نفس المعلومة. إذا ذني كلهن نفس الإشارة، إذا كلهن نفس الإشارة، إذا كل الجذور شبيهن؟ كل الجذور شبيهن؟ بال left half plane، كلهن سوالب. واضح؟ ذني كلهن سوالب. هذا راح شنو؟ لو تساوي صفر، تنقل هذا راح يصير سالب، سالب سالب A naught على A 1 فيطلع سالب، وبذلك ذني همات لو توجد جذور هنا تطلع سالب. طبعا لها شرط، هاي لها شرط. ليش؟ قاعد يقول هذا الكلام، ذني هذا الكلام، note that above are necessary condition. هذا شرط ضروري بس شرط مو كافي. هذا شرط ضروري لكي يتحقق انه ذني اشارتهن كلهن نفس الاشاره، لكي يتحقق انه كل الجذور بال left half plane. بس هذا شرط مو كافي، شرط ضروري. شنو الشرط الكافي؟ الشرط الكافي تجي عندنا على Routh criteria وتطلع هاي الجذور بهاي الطريقة اللي سويناها، اللي هي امامكم اللي فوق. واضح؟ لان هيك معلومات خلينا نقول زائده ممكن تفيدكم، بس اللي اهم شيء انه هاي طريقه Routh criteria. هذا هم تطبيق انه على Routh criteria. مثلا هذا، هل all the roots in the open left half plane؟ هذا النظام. بما انه هاي موجب وموجب، فتقول yes. واضح؟ نلفها. بالنسبة لهاي، هاي practice بعد عليكم، شغلات بسيطه، واحد نشوفها. زين، نجي لها مثال اخر. هذا المثال انه شنو؟ عندنا هاي ال characteristic polynomial. طبعا هسه المفروض انه الموضوع صار سهل، وهسه انتم المفروض تقدرون تحلون اي مثال يجيكم. فذني امثلة extra زياده. لو كان عندنا s cube، s تربيع، s اس 1، s 0، s cube، s تربيع، s 1، s 0، معامل هذا 1، معامل ال s ايش قد؟ 1. واضح؟ زين، معامل ال s تربيع 1، معامل ال s 0 بي؟ 1. زين، نجي هنا شو نسوي؟ طبعا نفس الطريقة، 1 في 1 ناقص 1 في 1 على 1، صح؟ 0، وهذا هم 0. ايش طلعت عندي؟ طلعت عندي انه row كامل ايش بيه؟ صفار. شو نسوي احنا؟ ناخذ ال auxiliary equation. ال auxiliary equation شنو؟ هاي فوق، معناها s تربيع زائد شنو؟ زائد 1. s تربيع زائد 1، هاي نشتقها، طلعت 2 s، فنجيب 2 نخليها هنا. هدر لما خلينا هاي 2، هدر 2 في 1 2، ناقص 0 على 2 1، 1، 2 على 2 1، فصار عندي هذا 1. هل اكو sign change؟ اذا ماكو sign change. هذا 1، 1، 2، 1، no sign change in the first column. اذا ما عندنا جذور بال open right half plane، لكن عندنا شنو؟ Two poles on the شنو؟ J omega axis. ليش؟ لانه عندنا سطر صار اصفار. واضح؟ ان شاء الله واضح. نجي مثال اخر، مثال اخر، مثال اخر. هذا المثال عندنا شنو؟ s اس 5، s to the power of 5، s to the power of 4 plus 2 s cube plus 2 s square plus s plus 1. احنا نجينا قلنا ناخذ اكبر اس، هذا اكبر اس، s اس 5، s اس 4، s اس 3، s اس 2، s 1، s اس 0. زين، معامل s 5 1، معامل s اس 3 2، معامل s اس 1 1. زين، هذول ورا s اس 4، معاملة شنو؟ 1. معامل s تربيع 2، معامل s 0 ايش قد؟ 1. لاني اول سطرين جبناهن من ال characteristic polynomial. نجي نسوي الطريقة اللي شفناها، انه هذا في هذا 2 ناقص 2 في 1، 2 على 1 0، صح؟ 1 في 1 1، ناقص 1 في 1 0، على 1 0، 0. وبذلك عندي شنو؟ صار عندي سطر كامل، سطر كامل شبيه؟ صفار. واضح؟ ناخذ شنو؟ ال auxiliary polynomial. من ال auxiliary polynomial؟ هاي فوق، اللي هي شنو؟ هذا 1، يعني شنو؟ يعني s اس 4 زائد شنو؟ هذا 2، يعني شنو؟ s تربيع، s 4 زائد 2 s تربيع زائد شنو؟ 1. باعتبار هذا s اس 4، هذا يقل 2 صار s تربيع، يقل 2 صار s 0. عندنا s اس 4، هذا s 4 زائد 2 s تربيع زائد 1. نشتقها هنا 4 s تكعيب، هذا 4 s زائد 4 s. وين نخليها؟ نخليها هنا مكان هذا الصفر. فصار عندك شنو؟ 4 ب4. نجي 4 في 2 8، 4 في 2 8، ناقصا 4، 4 في 1 4، عندك 4 على 4، فصار عندك 1. كذلك بالنسبة لهذا الرقم، 4 في 1 4، واضح؟ ناقصا 0 في 1، اللي هو راح يصير عندنا 4 ناقص 0 على 4، راح يصير عندك 1. واضح؟ زين، هسه عندنا صار عندنا ناقص. نجي 1 في 4 ناقص 1 في 4، راح يصير عندك 0 على 1 0، صار عندك 0 آخر. زين، هنا هم اكو شيء، هم عندي صفارة، فصار عندي، صار هاي الطريقة عندي شنو؟ عندي سطرين صفارة، هذا سطر صفارة وهذا سطر صفارة. هم نجي نفس العملية، السطر هذا صفارة شنو؟ ناخذ الفوق سطر ال auxiliary polynomial. شنو ال auxiliary polynomial؟ عندنا هنا 1 s تربيع زائد شنو؟ زائد 1 s تربيع، 1 s تربيع زائد 1، اشتقها صار 2 s، خليها هاي 2. تجي هنا 2 في 1 2، ناقص 0 على 2 1. زين، نجي نفس الطريقة ونفس العملية.